هيا نحكي على دواء كلافوردر. شنو هذا الدواء؟ شنو استعمالاته؟ الدواء كلافوردر عندنا هنا استخداماته، شنو مالته؟ استخدامات مالته يستخدم في علاج التهابات الجهاز التنفسي السفلي. نعم، علاج التهابات اذان وسطى، يعني اذان وسطى مو اليمنى ولا اليسرى، بالوسط. علاج التهاب جيوب انفية، جيوب انفية. 4، علاج التهاب الجهاز البولي الجرثومي. علاج التهابات الجلدية. okay، عندنا هنا الموانع، دير بالكم على هذا الشيء، ركزوا وياي. يمنع استخدامها الى اشخاص يعانون من فرط الحساسية تجاه اي مكونات من مكونات هذا الدواء. حساسية بنسلين، إصابة مسبقة بالبريقات أو خلل في الكبد. okay، هذا كلش مهم هذا الدواء، هذني علاجات مالته اللي يعانون من هذا الشيء.